الرسالة الأولى. صديقتي، في عالم الزهر والنبع والطير أستمد كتابتي منك لتكوني مشعلا يضيء الحب في كل سطر أزفه نبض احتراق، لأجل كل معذب ولأجل صرخة منبعثة من الصميم الذي يعاني في منفاه. وكل نبض يحيا في كنف الحب له الألق والمجد دائما، فكوني الأمل لغد الذي لم أتنبأ ذات يوم بقدومه. لكني مع الكتابة فقط أحاول أن أبث من خلالك الوجع الإنساني الرابض في المخيلة الحزينة. أكتب إليك وأنا أجر توابيت الصمت والأسى خلف ظهري، في داخل الذي يمتطي حسرة الوادي وكبرياء الجبل، بكل الأحرف التي تتراصف بقوة وذهول على أرصفة الوجع التاريخي الذي يسطر بصمت آهات التائبين من الحب والعائدين إليه بعد كسر عصا التوبة البالية. سأشكل من آهاتي إيقاعات متناسقة الأحزان كي تسمو جلية أمام جمال حزنك وروعة بكائك. في عالم الاحتراق ينسى العاشق ذاته والعالم الهائج، فيهتاج بشدة كي يسترد صرخاته الشجاعة من ألمه العبقري، فينتهك الوقت وأنظمته المشلولة ويتابع صمته الجذاب وهو يحلم. وأنت يا صديقتي ميلاد لجرح جميل سيولد بألقه في داخلي. كل ما تبدينه لي من إجلال هو في سبيل أن يتغير العالم بي. أنت في داخلي جمرة تتأجج سحرا وبردا بي. إن أخلصت لبرد ونار توأمين مستوطنين روحي، فأنا أكابر صمودا في واقع خلق ليحارب فينا النقاء. أنت آخر أساطير الحب وأعذب ما قيل في السحر. رغما عن القساة تبقين عروسة الدموع، تؤرخين للعشق تاريخا للنصر، حيث أن حقيقة المشاعر تبقى ثابتة الرسوخ في صميم الحياة التي نعيشها بأمل المحب في الراحة الأبدية. كل الدروب والمسارات، كل الاتجاهات تدللني عن الوصول لأمان دائم معك. رغم ذلك فأنا أسعى بحرص لأموت بهدوء دون ضجيج أو ما يرافق الموت من بكاء أو انهيار وشوق. أسعى لموت هادئ جميل، موت يشعر الأحياء بالفرح لا الألم. وهذا الفرح ليس إلا نتيجة لمحبة مذهلة وصفاء عميق. أريد أن أخلد في داخلك بينما تمتصين عصير الكلمات لحظة قراءتك لرسالة هذه. أنا أنيس قلبك الذي اعتاد الانطواء والوحدة منذ زمن. أحلامي متصلة بروحك، تتآلف معها كل وقت، تعزف سيمفونيتها على وقع سجال الأحلام المنتهكة. خصلات شعرك التي تضم الرياح تعرف جيدا معنى الهبوب، وتدرك التعايش مع النسيم الطلق الذي يعيش هو الآخر
أسير كآبته المتنقلة فينا. أسعى أن أكون بلبلا يستقي تغريده من صوتك ويهيم عشقا بك وينثني بكآبة ورجاء نحوك، ليزرع روحه في صوتك وليجن على إيقاع تنفسك، وليستقي أخيرا أشجان تغريده من صوتك. كانت الطيور تحدثني عنك وتزف أخبارك لي، ترفرف على أسطح المنازل والأشجار الباسقة والقراميد التي تلتف حول مداخن الأبنية. تسمعني الطيور أنغامها الشجية، تلتصق بي، تحنو علي من أجل أن أهبها روائحها في رسائلي. أحمل جنوني الذي أعتني به هدية روحية إليك في زمن لم يعد فيه للجنون نكهة أو طعم، حتى أن العاشقين يعيشون لحظاتهم كالموظفين في شرقنا الذين لا يملون من الحديث عن الأجور وتأجيل معاملات الذين لا وساطة لديهم. حبيبتي، بين كلماتي ظل عاشق متعب أحب أن يتابع مسيره إليك إلى ينبوع الخلاص والرحمة فيك. أحب أن أحترق، فلا نجاة من الموت إلا بالاحتراق، فالجهاز العصبي بحاجة لمزيد من الألم كي يرتشف الحياة بفنية مثيرة للإحساس. لغتي في قلبي وفي كلماتي هنا هو التزام بمزيد من الأسى كي أفهم معنى الحب العميق. الحب سيجعلك أكثر نقاء بل عطاء عن ذي قبل، فأنقياء الحب أنبياء الوجود الحقيقيون، يحملون الحب رسالة خالدة للبشرية الملونة، وفاتنات الحب يزدن الشعلة توهجا ووميضا في ظلام الكراهية البشرية. البداية هنا، تهيئي لغمار حب عظيم من خلال هذه الرسالة، ومعذرة على انتهائها مؤقتا. ريبر هابون، 30 حزيران، ذات جنون، 2006. الرسالة الثانية. في زمن الضوضاء والاستهلاك والتعفن، أطمح للغة تخلص الحب من هذا الحصار المزمن، بات الصخب فيه ملازما للحظات الهدوء التي نرتقبها بشدة، حيث تكون فيه اللقاءات محط اهتمام العصافير التي غالبا ما تشهد حنين العاشقين لبعضهم، والازدحام يعج بالأسى ويضج بالهلع النفسي الذي يزيدنا احتقانا بل اغترابا عن الطبيعة. وهذا يعني بأن الحب أصبح كالسمك المعلب أسير محلات الجملة، حيث يقيم الانهيار في مواطن الصخب. أبحث عن مكان يتسع لحريتنا يا حبيبتي. كم كلماتي تعشقك، كم همومي دافئة منعشة تسبح في بحر الحب بشراهة الماء وشراسة الغياب. متعبة أيامي، مملة أحلامي بابتعادك عنها، ففي لحظة الألم المقيتة أرسم وجهك بشوق في دفتر الانتظار، أهزأ بالملل وأفك حصاري رغما عني. داكنة أيام الهجرة والابتعاد عن أجمل الأشياء.
وحدك بقيت في داخلي، مثل كل صورة حالمة تستغرق بالأنين والترحال لما وراء العالم المادي. أنت النقية كهدوء الطبيعة التي تخلب الأبصار، كعلو الجبال التي تسمو بأعيننا صعودا وارتفاع. كيف حال أيامك؟ هل ما تزال الكآبة تستوطنها، أم أنك تتغلبين على الحزن ببسمتك المعتادة؟ أنوثتك بلسم للكآبة ومهد لأحلام نظيفة. حبنا يوشك أن يوقع المرارة بفخ الأمل، ويجعل الياسمين على صدرك مزهرا. رائحتك تسكنني، تزيدني نشوة وغرقا بألم حلو. لدفء حضنك مذاق الخلود الجميل، ولنكهة القبلة الدافئة لون لاتساع المطر في أحداق النوافذ المطلة على الممرات القصية. إني نازح من بعدك، فلا وطن لي أتنفسه أو أشتاقه وأحياه بداخلي سواك حبيبتي. أنت دمي الذي يزيدني تدفقا وطلبا للحياة، عناقنا الذي يزيد من تآلف الأعماق وتداخلها في بوتقة من الصمت الهادئ، والرغبة في الارتقاء لذروة الخيال. ذراعاك ملجأ الحرية بعد منفاها وغربتها عنا. ذاك القمر لم تدمع عيناه إلا وقت تعانقنا وبكينا. حزني هو مفتاح الفرح الأكيد، فلا تجربي لحن فرح مزيف قد يعبر دون إذن. لك قلبي ونبضي الذي أطلقت سراحه من لحظة حبي لك، وبذلك سنكون أسيادا للطبيعة الساحرة، نغرق بالنور ونمحو العتمة ونخترق الأشباح، وننسى للحظة أننا خلقنا كي نستقبل الحزن فقط. تذكري، إحساسنا بالحب سيطيل من أعمارنا، وسيجعل الأمل خاتما بإصبعنا. لا تنسي. ريبر هبون، ذات جنون، 1 تموز 2006. الرسالة الثالثة. عبر مفترقات الدروب ومحطات البراري السوداء، أضم الوجع بحرص وأتذوق مرارة القدر الذي ينصح بالابتعاد والحمى. هذا ما ألمسه من الحياة لحظة أزف بقايا نبضي إليك، فأنهمك في تناول الأسى وأصرخ بوجه الزمن. أصعد عمق أحزاني وألمس ارتفاعه، أرتطم بجدرانه مخلفا ورائي دموعي التي ترتجف رهبة أمام سحرك. فأتنفس النسيان فيرفضني، لا يريدني النسيان أن أنسى. ففي روحي تتنفس الطيور وتنتفض البلابل على أقفاص عبوديتها، تحيا متخمة بالانفجار والتأوه. تتناثر أشواقي كلآلئ ممزوجة بالماء،
الذي يتسرب من الندى العابق بين الورود، تلك التي ترتعش جراء نبل من يحملونها لبعضهم. بإخلاص الأنين المنسكب من أحداق وأيد تشتعل دفئا ساعة المصافحة الأخيرة، أتخطى زفير أنفاسي وأسعى باتجاه ذهابك وإيابك، أضمك رغما عن الموت والمجهول الذي لم يعد موثوقا به بعد انتحابه بداخلنا. كم تنهداتك تنعش في داخلي نبضي وتشعرني بالخلود. إني أتطهر من خطاياي التي لا تغتفر من خلال نظرة منك. إن الحياة وهبتك لي هبة مقابلها العناء والألم. أرسم صورتك الجميلة على صفحة الغيوم، فينسكب مداد الحبر مطرا على أشجار الزيتون والكروم وعلى النافذة المطلة للحديقة. يا وردة الحمراء، رويتني الندى وسقيتني ألحان الينابيع حين تتراقص انسيابا في مخيلتي ورؤاي التي تجمح للبعيد، فترتفع الينابيع لتسقط انسكابا كالشلال أسفل الوادي. لقد نثرت بوجودك أشلاء جراحي كثلج يغطي قمة شماء. همساتك تصحبني للحقول والبراري، تجعلني ناسكا يقيم في معبد كبير لا يؤومه أحد، وكأنني موكل على معبد أعبدك فيه لوحدك. صوتك ماء يظلل الشحوب الذي يعتريني. حبيبتي، هبيني لحظة عنقود عنب من شفاهك، هبيني لحظة عنقود عنب من شفاهك، عل رسائل القادمة تروي بمخيلتك عطش الدروب والذاكرة التي توغل في العبور على المواقف والممرات. تدفقي من ذاتي أسئلة وهواجس، فلولا الانشغال باضطرابات الحب لما تيقنا الحياة وما فيها من تداخلات الماضي بالحاضر والمبهم بالواضح والشيخ بالمبتذل. أنت العطر الذي يدين التلوث في زمن الآسن ويحاكم قبح الأشياء. أنت الأقحوان الذي يحيطني ساعة اللقاء، والقرنفل الجبلي يهيج من أحلامنا. كم يتكاثر بسرعة في شفتيك التي وحدها من تحسن ضبط إيقاعات القبل، ساعة اللقاء وساعة الوداع. قد أغدقت الحياة عليك السحر والأنوثة لأجل أن تهبيه لرجل أرغمته الحياة على العناد والتشبث بالوعد. نحن محبين للبقاء، نعتني بالصدق ونمحو التوسل والضعف، ونعقد الأشجان والأنغام التي تنشد ألحان الحياة، فتزيد من نبضاتنا المعلنة للفرح. فرحنا يكمن في التواصل، نحن لن نخاف، فالنقاء يزيدنا عظمة ويفتح لنا آفاقا من التأمل للجهات التي تفتح لنا أذرعها المستنيرة. عناقنا رغبة القلب بالانعتاق من قيد الضحالة والإعياء. قبلاتنا
تقسو الخصوبة التي تتحدى الجفاف والجفاء في عالم الاحتضار والتعفن. حين ألتقط أصابعك الناعمة فأنا أستعيد فيها الدفء الذي يحتاجه كل من يقيم وسط الثلوج وبين كتل الجليد، كحاجته للنار ومكافحة البرد والتجمد. إن الحب الذي أكنه لك كبير، يكبرني أضعافا بل قرونا مؤلفة فوق المادة والذرة والأكسجين الذي لا يمكننا العيش بدونه. حب سيخلصنا من الجشع والكذب والنفاق والكراهية والحقد. أخرجته من بطن السماء وفم الجبال وعيون النار وقبضة الإعصار. هذه الغيوم تترصد كآباتنا وتقرع أجراس السوار في معصميك، بالرغم من اشتعال الذهب بفرح فيك فأنا أشم زندك وأطبع قبلة على كفك وأصابعك. الأقدار تلاعبت بنا لكنها أخلصت لنا حين جمعتنا ببعضنا. كان تعارفنا بشرى للطيور، بشرى للحياة. كان حدثا غير مجرى الينابيع والأنهار، غير أحزان المحيطات والجزر. كان لقائي بك هبة حقيقية. الوداع. 1 تموز ذات جنون، ري برهبون، 2006. الرسالة الرابعة. حبيبتي، في زمن الشوك والحصار ما عادت للجهات التي نتأملها من سبيل لاحتواء صرخاتنا، فقد اغديل الصدى في حنجرتنا. سررت بالعبور معك عبر أطلال لم تندثر بعد في مخيلتنا. أنا وأنت نمتطي عنادنا في زمن قل فيه التحدي وازدادت الاغتيالات. عالمك الواسع الأرجاء يباغتني برحلة مرتقبة أدخل ضمنها. أتبعثر في أجزاء جسدك، ألثم خجل البحر في توجسه بك، وألعق عسل الكآبة لوحدي، كوني أباغت الحزن حين أنفرد به في جهة منزوية شاحبة من هذا العالم الإسفلتي. علاقتنا ليست محض صدفة، بل نقطة تدور حولها العديد من التناقضات في وجود أصم ألغى الموسيقى واكتفى بالدمار، أقصى فيه البلابل ولوح باستقبال الطائرات. الحب هو عالمنا الذي نعيشه لحد التقمص والتناسخ. روحنا تتعدد وتتشعب لتضم العالم ولتكسو الزرقة الأزرق الذي من روحنا والتصاقنا بدا كلا مطلقا. سنظل حبيبتي قصة مطر يرويها السحاب بوهجه الشاحب،
والتفافه حول النور والغيمات، بعيدا عن أجواء السخونة والشفقية والتعري. نكتب الحب قدرا لا مفر منه، ونناضل من أجل روحنا ودموعنا، نؤسس لها وطنا، نحيا ألوان عيشنا بحرية، نسقط العبودية من خلال قبلة خاطفة، ننتزع من خلال عفويتها شراسة الموت، ونقتلع التعاسة من جذورها كي نبشر بالفرح الأكيد. تحولت بفضل حبك إلى ناسك أتعبدك في معبد كلماتي هذه وأجن. إنه عصر الجنون، جنوني بك جميل أن أكون بلبلا يحترف العزف على أنشودة واحدة، وبذلك أعيد للأنوثة الثقة المفقودة من أيام عشتار، وأعيد للرجولة ثوب الوفاء الذي مزقته الحروب وهشمته أرقم البروتوكولات، لأعيد لهذا العالم وعيه ونتجاوز زمن الربوبية والضجيج لعالم مليء بهدوء لا يسبق العاصفة بل المطر الخفيف. سررت بالعبور خلف هذه الأطلال مرور رحالة تائه أفقده الحنين متعة التأمل بتجرد. إن قسوة الحياة تفقدنا ذاتنا، فنضيع وفقا لانسجامات الحزن في تفاصيل كآباتنا التي أرقت سفوح شدونا ساعة ينزل المطر. الحب حبيبتي هو عالمنا الذي نتآلف فيه، فما عشنا الوجود إلا لنبقى قصة حب معقدة وغريبة نشعل من خلالها فتيل الدهشة والجمال. بعيدا عن أجواء القتامة والانحلال والتعري، الأيام تمضي طويلا ولا تتوقف. هذا الوقت الكسيح يجذب لحظاتنا ويسبغ عليها خيوطا عنكبوتية من التمويه والتهميش. حبنا هو بمثابة نشور للأرواح وتآلفها في مملكة منفية خارج عصور الاحتقان والتزييف. فحياتي ملأتها ترقبا لإشعاع أثيري قادم من مملكة الصراخ الذي لا يهدأ. حياتي مرهونة بك، حياتي مرهونة بك، فلا يمكن للصحو أن ينبثق من قيد النعاس الكثيف طالما أن النفوس قبلت ضغط العدم والفناء. واستساغت عبودية الذات للمادة التي تجعل من الحب نبتة مخدر قابلة للتعاطي من قبل الأحياء وحتى الجمادات. كلمة أحبك هي مرآة لواقع جديد نبتكره معا، بعيدا عن سكونية المفاهيم وترهات الطقوس البليدة التي نتنفسها عرفا اجتماعيا. بحبنا نرتقي ونبتكر الجمال والتأمل، ونشتعل نارا من خلال نبض هائل يعيد توازننا على سطح اليابسة. الحب في دلالته
تأمل للعيون وقت تهامسها، وسعي للنضال من أجل استعادة النقاء الذي شارف على الاحتضار. نتخطى معا حدود الثنائية الضيقة، نمارس عشقنا كفروض إنسانية، ننعم بساعات العذاب من أجلنا، ونموت بنشوة ونحن نتنفس هواء الحياة في لحظاتنا الأخيرة. أتجرد من خلالك عن وعينا وعن ما تعارفنا عليه، أطرد جميع السخافات وأشدك نحو صدري وأرفعك إلى السماء فوق، وأفر إلى جوانحك المبتلة عزف صدى وموسيقى لا تتوقف. لغتي يتيمة بدونك، لا أحد يدرك فارق الموت والحياة في لحظات الغرام المدنسة لصخب المادة وزيفها. إن أبجديتي هي أبجدية الصدق التي نهرب منها دائما كلما فكرنا ببعضنا وحاولنا ولو قليلا فهم العالم مجددا. حبيبتي، وقع النبضات فينا متشابه، الموسيقى التي نعزفها معا قبل النوم لها ترنمات تنتشر في كل مكان، ولها ألوان الصدى ونبرة الظل ودفء النوم ساعة التخيل للحظات أجمل من كونها واقعا. ومعا نطلب الحياة تلك التي نتوق إليها ونزيدها بهجة وألقا. فليبارك الحب كل نظرة وهمسة نتبادلها مثالا عن البراءة والنضارة والسحر. ومعا قرب معبد أناهيتا نشتم الخلود بقبلة ونتصافح عشقا قرب شجرة العشق، نغمس بدمنا وسط جذع كبير ونتلو آيات النقاء ونحن نتمايل من ثمر العناق، نسرج من دمعنا قناديل الحقيقة ونمتثل للكبرياء، ننادي أرجاء السعادة أن تلم أشلاء آهاتنا. أريد أن أتوغل في متاهتي كما أشاء طالما أحدثك، ففي الصوت الصدى وفي صمتك يكمن قلب الصدى. أحب أن أجن بمتاهتي حيث أملك أعراف مملكتي، فهل لك اعتراض؟ سيتقمصك جنوني أنشودة في مملكتي، فلي خيالي ولك طريقة العبور أو البقاء. كل هذا لمزيد من غيابك وقت تختفين كليمون يافا. وهل يجهل الحرف الحرف؟ وهل تجهل الإنسانية آلامها؟ سننفض معا غبار أحلامنا لننهل منها الخصوبة، ففي لحظة الكلام تختلط العناوين بالرموز، وحين أستمع للموسيقى تصاب الكلمات بالصداع وتنتشي لحظة أنهي الرسالة لك. هكذا سأبادلك حيرتي وأقول لك إلى اللقاء. ليبر هابور، ذات جنون، 4/7/2006. الرسالة الخامسة. أكتب إليك عبر خطوط السماء الذهبية تأهبا لشكوى طويلة أبثها نغما إليك. تعانقني ذرات الغبار وقت أترقب حلولك، فتغيبين أكثر
بينما أجلس منتظرا مجيئك. أتململ قرب طاولة الترقب، ولا عزاء لي سوى الصبر. أسترق السمع لصوت الينابيع التي أخذت مني إيقاع الخطى، وارتبكت همسا في حروفي حتى انتشت بصراخ العطر المرمي في حنجرتي المصغية لتنهداتك الطرية. بين شلالات الكآبة أتجه إليك، تدمنني حمى التمرد وتتبعني أطياف السهد إلى آخر المطاف. باحث عن السعادة والألم معك، ولا مزيد من ترقب للأمل، فهذا وقت أن ننتظر حتفنا ساعة يأتي المغيب، وتدق عند قدومه أجراس الكآبة والوداع. باحث عن السعادة عندك، فاقبلي خطايا المتعبة التي رمتني قرب أبوابك عمدا بل غصبا. أخبئ في صوتك أسماء طيور الكنار التي أسميتها ذات جنون مضى، وخلف الأشجار الوارفة نسجت ثوب الزهو وألبسته لتيجان المطر. الينابيع تتدلى في فسحات المشي، ولا أرغب بتناول الشاي أو القهوة. أشتهيك معادلا للماء الذي أشربه. كبرياء الجبل خبث الوادي كامنان في قامتك الطويلة. الجداول الصماء تترقرق ببرود، وذاكرتي تتحدى التجمد. أرقص كفزع الإسكيمو حين ترتجفين، فأرتجف ساعة يضمك البرد، فأغار كثيرا. تلهبني نسائمك حين تعانق أديم الأرض، فتسري في منحدرات الظهيرة الرمادية. أنهش من حطام أغنيتي وأستبد بتخمتي، وأنهال ضربا على قوافل الحنين التي تمضي وراء آثار همومي. كلماتي معطرة بقمصان نومك وعبير صدرك. كم أحب البياض على جسدك، إنها رغبتي في المضي معك إلى الأبدية البيضاء. دون وصاية من زردشت، الغروب الجحود يرنم أظافر الوتر، ويقلمها ساعة الغليان المبهم. الغروب الجحود يرنم أظافر الوتر، ويقلمها ساعة الغليان المبهم الذي يجتاح الموسيقى دون غناء. نحن نزداد أملا لخلاص نزعمه كلانا في عالم الجفاء العاطفي. تحت إيقاعات المطر ننبذ نشيد الغروب الغريب، ونحفظ فقط أناشيد لقائنا السرمدي. تعجز السطور البيضاء
على كشف حقيقة الانتحار في حروف التي لم تشبع من الموت المحقق وسط ستار من الرعب الخانق. أتحد بالأثير الحاقد، أضمك يأسا وأحيانا أسير إليك بسرعة، أخطف يدك وأصفعك فتبكين بجنون، فأضمك ولا تهدئين، تضمينني دون أن تتركي جسدي يختار موته في عناقك، فأنتحب كعادتي. لقد دمرتني وجعلتني أسطورة تتخاطفها الأرامل والعجائز اللاتي يدعين السحر وضرب الرمال. كلماتي تتداخل بعطرك وتستشف معنى وجودك في هذا الوجود، فتلامس إيقاعات أعماقك بهمس هادئ يرتل نشيد عشقنا الذي يسمو بانسجامات الكون الفسيح. تحت إيقاعات المطر أرسمك وأتدلى كحبل من قوس قزح، ألمس شعرك فأشعر أني دمعات تنسكب كالمطر من عيون قوس قزح. كنت على العهد صادقا، أهزأ بالتعجرف وأغتال البرودة وأدعو للتوحد مع النار في لحظات العشق الجامح، وأكتب أغاريد البلابل أتشظى كالأرق في مسامات العتمة، وأهزأ بالنوافذ الباردة وأشتم رائحة القرنفل في شفتيك لحظة أقبلها قبل أن أختفي وأعود لصومعة عزلتي الخانقة. تعجز الحروف الغائبة عن الوعي عن تقمص شوقي إليك، فالسطور البيضاء تبقى بيضاء بوجودها، تعجز كعادتها عن كشف أحزان الكلمات، وأنامل الغارقة بتأملك وقت المصافحة الحنونة على جدار الخيال. أترقب المزيد من انكسارات الوقت لتسقط أقنعتنا البالية وليرتد الضوء من جديد على عناقنا. لن أتذكر العتمة مجددا، لن أتذكر العتمة مجددا، بل سأضمك لأغيب عن مرارة هذا العالم ومنفاه القاسي، وأرتجف عشقا ساعة ألتقيك من جديد، وأعلن بنفسي قيامة الوجود ساعة الهيجان في الألق الغارق بالعشق وبركان الاتحاد. ستسقط الأعراف الغبية والطقوس المبتذلة من تقاويمنا حبيبتي، سننتشي معا وإلى الأبد، نحرق البعد والمرارة والجفاء القبيح، ونحترق على طريقتنا بالاستمتاع بالعذاب الحلو، نحترف العزف على وتر الحريق لنحسن فهم الحياة رغم طول الغياب وتفجر جذع السنديان على ممرات بؤسنا الغابر. ريبر هابون، ذات جنون، 29 تموز 2006.
الرسالة السادسة. حبيبتي المنفية في حروفي. في هذه السطور الكئيبة أتنفس ظلال الأيام الباردة بعمق، وأنا ألتحف في فراش حزني السادي، متذكرا آخر لقاء بيننا. أهدأ وبصمت أكسر ضجري بالكتابة لك. الهواء ثقيل والغرفة باردة، إني أحترق لأجلك بصدق حتى النهاية، والنهاية تعني لي الولادة التي لا تنقطع. لذا أحتال على الزمن وأنقلب عليه باسم الحب، وأسير باحتيالي صوبه لأرمقه ببسمة مني. ففي سطوري يثمل الحجر بكاء، وتنصهر أعمدة الضياء بأسيد الدموع، وتتأرجح بؤسا عبر ترنمات الموسيقى وأريج حزن المطر. أنهار بكل دموعي بثقل الهموم، وهي تزف الحرائق بي، تهددني، تجتاح عوالمي، وكيان الفرح في داخلي الذي يحارب الهزائم في العشق النزيه. أنهار بقلبي على قلبك، الخناجر الحاقدة تنغرس بقسوة بروحي، وأنت هناك لا تفعلين شيئا سوى تأمل هذا المنظر الجميل. اصغي لأقاصيص البلابل في أعماقك، لقصص الطيور المهاجرة، تلك التي هجرت آفاق عينيك يا حبيبتي، لأجل انتظار قادم، لأجل ارتحال مؤكد، لأجل احتراق آخر، لأجل دموع ساخنة تذرف من أجل ابتسامتك، ودقيقة من نزيف هادئ. أنغمس في شتى جراحي وآلام الأرض، وأغتسل بدموعي التي أرخت تاريخ الينابيع وأحزان البلابل. لي دمعة منك تزيدني أدمعا، ولي غصة من تلاوين العذاب الذي أعايشه من خلال بعدك. متى سيحين عتاقنا؟ أمن الكآبة سنقتات الأمل؟ من يحتضن مأساتنا؟ من سيأوي حداد قلوبنا؟ أنا شمعة تعيش الظلام والموت، وتذوب دون نجدة أو استغاثة من الظلام. كم يحلو الحب حين يجعلنا نغني حياتنا يوما بيوم، يجعلنا نمشي ببسمتنا وعهودنا ودموعنا، ألا ما أشبه بالمطر، حيث أنساب كالبحر حزنا، أملأ مسافات الحروف القصية بالصمت، ليكون بلبلا هب مسافرا عبر المدى. لو تكن دموعي مقابلا لكل أحزانك، أنا حقا لا أحتمل حزنك، فلقد خلقت من أجل أن تهبي حبيبك السحر والعطاء والسعادة، فبك تتفتح زهور الربيع، ودونك تنتهي عطاءاته. غدا ستعود العصافير إلى نوافذنا مجددا. غدا
يعود طيفك ليجلس مكان القمر. غدا أنتحب في ممرات الصمت كهدوء مل هدوءه، وكضجر تمرد على صخبه. أنا ورقة خريفية طارت مع الريح لتهتدي إلى كتابك. هنا في كتلة من أحزاننا ننهض نتابع سيرنا لنعيد قصص الحب نكررها في حياتنا الغبية، ونلاحق أملا عقيما وأمنيات عاقرة. حياتنا وضعت بيننا فرقا، ونحن بقايا جهات منسية اجتمعت في شخص الجهات الأربعة. يحركنا الزمن في أي اتجاه يشاء. أقول له: ارحل أيها الزمن، ارحل بنا إن شئت، فنحن أحلى ضحاياك. العاشقون يطالبون بإسقاطك، فاسقط، شرف لك أن تسقط. لا داعي أن تكرر ألاعيبك، فقد شبعنا هرولة ومراوحة وثرثرة وآهة. حبيبتي، الدموع نادمتني خلالك، كانت قطرات دمعي رسائلا لم تصلك، كانت بذور أقحوان تتناثر على طاولتي. طيفك يعترضني متأملا وصامتا ومنحنيا بقلبي. تهبني ذراعاك وسادة، تقدم لي فصلا خامسا، فأعيش في ظلاله ملاكا. أحلم بأن أكون بطا يجري في نهر الفرات، وورقة عنب يابسة تسبح في بركة ماء. يمكنني أن أتعشق الجمال حقيقة بك، لكنك بعيدة عني. حبيبتي، تذكري، لي قلب لا يكف عن ندائك، لا يكف عن التوقف، لا يتوقف عن حبك. فقد أصبحت وترا شجيا له يرن في أصعب اللحظات. وداعا. ريبر هابون، 19 آب 2006. ذات جنون. الرسالة السابعة. أميرتي، أكتب إليك وقلبي يحتاج لمس قلبك، وخطواتي تشتاق لضم خطوك. حين ينام قدرنا بجوارنا تبتعد الطيور والنسائم لتبقى خلفنا، تراقب أوجاع خطونا محتفظة بضحكاتنا في أرشيفها الخاص جدا، ليبقى الحزن ملاذا آخرا لنا. لأجلك أميرتي ينتحر الوقت ويفكر الموت بالتنحي عن منصبه. لأجلك أميرتي تتناثر نداءاتي وأوجاعي، وأسير مثقلا بالجراحات. علني
أهتدي إليك قلبي. لا، قلبي لا يتوقف عن تمزيق ذاته دون أن يصرخ، وأحلامي باتت بركانا يزحف على البرد ليقتله خنقا. أرحل كطيف عبر الظلال مشردا في تضاريس الألم، وتتناثر الكآبة فوق خدودي نشيد مطر وقوس قزح. تنهمر أحبال السحب على معطف الأزرق، وتنمو كل الزهور الحمراء من أجلنا، لتتساقط أدمع الندى. فهذا الحزن طويل، وهذا الشحوب يسير بذاكرتنا وبطرقاتها المكتظة بالفناء. أنت هبتي وملاذ نسكي في معبد الصمت، فارفعي وشاحك واخرجي من قتام يأسك، فأنا هنا لأجلك وحدك. ترعانا الولادة وتعتني بنا المرايا النقية التي تتهاطل علينا من شفاه السماء. أغنيتي الشجية أنت، وميلاد لآمال الشعوب في الحرية ومحو الظلم. منديلي الملون الذي أمسح به جبيني ودمعي، وهذه الأنغام والعطور والبرك الجذابة تغمرني بدلالها. الأغطية الدافئة تدعونا لنلتحف من خلالها. الشراشف البيضاء تغمرنا بانسياب حين تغمرنا بعناق شجي. عطرك يصل إلى نبضات البطيئة، خصلات شعرك قيثارة أرنمها طوال الليل. أخبريني عن الهواء العذب، أبوسعك أن تحميه بأناملك، فهو ملوث في الفضاء، في فضاء لا يحمل صدى عطرك. أطلقي عنفوان الكبرياء من نهديك إلى قمم الجبال، رصاصة سحر تعتقل البرد للأبد. رسائلي تتناثر غرقا في بحار تموجاتك، وتستقر نشيدا تائها مثل الياسمين الأبيض على سريرك وقميص نومك. دقيقة واحدة من عناقنا بوسعها أن تحدث شرارة متوهجة في بحر أحزاننا. فليتسرب شعاعك كالشمس إلى عيني، لتتحولي إلى قمر يزف البشرى إلى ناظري، لتنهمري كالمطر على قلبي الغارق في الظلام، إلى روح لم يصل إليها نور الشمس بعد، إلى روح لم تصل إليها نور الشمس بعد. إن عالم الحب ينساب ملء رحابة الحزن وروعة الجمال، ففي جنباته حدائق غناء. إن عالم الحب ينساب ملء رحابة الحزن وروعة الجمال، ففي جنباته حدائق غناء. ترتفع النوافير الفائضة في كل ركن من أركانه، تلقي أضواءها بقربنا، تجعلني أقف
بكامل سروري أمامك، حتى أن كل وردة باتت تحلم أن ألتقطها لأقدمها لك. في كل مدائن العشق تنساب أخيلة الروح عائمة في طوفان الشوق، تأخذ ألقها من وحي ارتطام الموسيقى الهادئة بشحوب الليالي الثملة، تأخذ إيقاعاتها من الأغنيات التي ترافقني وترافق ترنيمة قلبك، ترنو بلحظات قادرة، ترنو للحظات قادرة على إبعاث الدفء والأمان فينا مجددا. في إيقاع شجي يسبح تيها في آفاق العيون، تأخذني في مساءات الحيرة، تباعدني إشارات الضوء المزدانة في المدائن، ترتفع أصوات المارة لكن وجهك يطل بهدوء ريفي متواصل، يزف إلي عطور الجبل ونبضه في مخيلتي التي لم تغيرها ضوضاء المدن وازدحاماتها وهياكل السجائر المتعبة في منفضات الرماد. بحبنا العميق غيرنا مواقيت الفصول، فأصبح الشتاء كوخا مغطى بالثلج يجمعنا قرب موقدة الحطب، وأصبح الربيع حديقة خضراء تجمعنا معا بدقيقة عناق وشوق أبدي. حيث غدا الصيف فسحة مليئة بالسهر الخفي الذي يلتقطنا من أعماقنا، نجمتين تنتشل بحرا غارقا بعبابه حائرا باتساعه. نعبر أزقة الهواء كملاكين، فيأتي الخريف ليعبر أمامنا يتأملنا، يرتدي طقوس حبنا ويثمل، يكون شاهدا على ميثاق الحب الذي صعقنا به الوجود، فنكون عبر مدارات الفصول فصل غرام خالد وداعا أميرة الفصول. ريبر هبون 20 آب 2006. ذات جنون. الرسالة الثامنة. في بحار المآسي أرفع جبهتي النازفة بصمت نحوك، وأتأمل ما خلفته الدموع على خدك من لوحات الألم. أتأملك طويلا وأتيه بصمت خائب، أستعيد أحلامي التي فقدتها معك. أجد نفسي قد ابتعدت بتخيلاتي، فأشد أصابع يدك، أضم رفات قلبي من خلال وقوفي الأخير معك. أعرف أنك راحلة، كم ستحتمل ذاكرتي من أعباء تذكرك، وكم سأحتمل بعد حياة مليئة بالحسرة الصامتة. أتأمل الطبيعة في الربيع،
أتذكر وجودك ورائحتك أصبحت امتدادا للطبيعة. اختلطت روائحك بالزهور، أصبح لعبير الزيزفون المبلل بالمطر نكهة أنفاسك المتعبة، حتى أن الشلال أراه اتخذ من عينيك مصبا له، وأمام البحر أراك ملتحفة أمواجه كفراش. أصبح البحر الأزرق سريرك، وغدت الأقاحي والوديان شيئا منك ومني. فكيف سأهرب من حبك؟ فهو الأرض والسماء والتراب والماء، ترمقني عيناك خارج كل المتاهات، تلاحقني أضواء ابتسامتك في كل الأمكنة النيرة والمعتمة البعيدة والقريبة. تخرجني من قاع الأسى والأنين لحلقة أخرى من حلقات الحرية والتأمل. أستجمع كل تنهدات النجوم من أجلك، أحلق في تفاصيل الخطوط الزرقاء التي يرسمها فستانك في الأفق الداكن. وبينما أتأمل مفترقات السماء أشعر برغبة في الغناء. كم أعشق تساقط المطر الآن، جرحي غزير مثل تساقطه الشهي. أدق أجراس السفر والترقب، أحزم ما أستطيع من خواطر وأحاسيس ودموع. أسير لوحدي متذكرا كل مواقف التعب. أبإمكاني صنع وطن للحب خارج سلطة الزمن وظواهر الجو والتقلبات التي تعصف بالأمزجة البشرية، لأن من يشعر بحياته عليه أن يستمر دون أن يرضخ لمجرد تساؤل. فالحزن دائما نقطة ارتكازنا رغم اختلاف الأجواء وغنى التجارب وتفاوت الفكر. نتأرجح في واقع قسري ونضمحل حين نحاصر الحب بسخافة الارتباط. فمن بحيرة الحزن التي لم تجف مياهها نتنفس الأجواء المنيرة في داخلنا الذي لم يهترئ بفضل الحب. تتدفق أنهار أحلامي وأحزاني صوبك. كلما يتساقط المطر ألم آهات الأفق وزنابق المريضة، أنثرها حول ابتسامتك ساعة المشوار الهادئ. أتأمل عمق الزمن في نظراتك التي لا تفصح عن شيء. ضفائرك الكستنائية، أقلام شفاهك، محفظتك، مرآتك الصغيرة. أستجمع كل تنهدات النجوم من أجلك. مرآتك الصغيرة تتموضع في زاوية ما من هذه النافذة التي تمد ضوءها من بعيد لنافذتي. حاجتنا للأمان والهدوء لا حد لها في زمن القلق. اقتحمي علي أبواب الخيال، أوصدي عني منافذ العتمة الحمقاء.
جرديني من أحزاني المعتادة، اقتحمي علي الذكرى وأبوابها الملعونة، تلك التي نسجتها لي الأيام، لا أريدها أن تبقى حائلا بيني وبينك. اقتحمي علي مطارات السفر، دنسي الحقائب، ارميها بعيدا، خبئيني بعيدا عن مرافئ السفن وأماكن الحرب، بود امتلاك البحر، بلمسة حب، بمصافحة يد، بقبلة من ثغر. خذي من حنجرة المتعبة كل ما بقي لي من صوت، وخذي من قلب الشجن، وخذي من قلب النبض. ستظلين مرآة المطر الذي يعكس لي الشمس الغاربة على الأفق الشاحب. لي بين السماء بضع غيمات وكلمات، ولي على الدروب قوافل أحزان لا تعد. لست من الذين يتباكون لحظة الغروب، فلا سبيل لعودة الطيور لمنفاها القديم. فقد سقطت كل أقنعات الخريف، فقد سقطت كل أقنعة الخريف. بات الحب أكثر سعة من منظر حزن ألفناه، فهو لا يمثل إلا انطوائية الإنسان، سعيه أن يقولب الجماليات وفقا لمعيارية المزاج وسوداويته. اختفت مواعيد لقائنا المقررة تحت وريقات الخريف الصفراء، حيث أن رسائلي مصادرة إزاء استبداد الخريف وجوعه للكآبة، لكنه عاجز بالفعل عن إخماده لثورة عطرك. حبنا مثار تصميم الطيور المهاجرة في كسر قيودها والعودة من منفاها إلى أعشاشها. حبنا تمثيل لإرادة البلابل في صنع حريتها داخل أقفاصها. لست التي تغربين كالشمس وتغادرين من ضفة الليل كالقمر، ولست الخالية من العطر كشقائق النعمان، بل في ذراعيك ما يكفي ليكون الربيع خالدا حاضنا للبرد والدفء معا. لم أفكر أن ألتقط صورا لك، فلم أتصور في ذاتي أن تكوني يوما ما صورة جامدة معلقة في الجدار بلا حراك. فيكفني أنني كلما طلبت من إحدى الغيمات أن تريني إياك خرجت من حضنها إلي، أو كلما ناديت النجوم لترقص في عينيك فعلت ذلك دون تأخر. حبيبتي، لا تدمعي لأجلي لتتذكري أية ابتسامة بيننا، أية ضحكة، وإن لم تكن بيننا تلك البسمة سوى لحظات، وإن لم تكن بيننا سوى الدموع والآهات. هذه الحياة محض أوجاع وعقوبات. أيتها العصافير، فكري هذه المرة بالرجوع إلي. سأروي من خلال رسائلي وحروفي لك قضية التشرد في مدائن الصخب التي تجتاحنا اكتئابا. أعيد ترميم صرح الحب الذي ما يلبث أن يتداعى زمنا بعد زمن. أشكو لهذه الكلمات اغترابي وأكتفي بتمزيق دموعي
والاغتسال بملوحتها، وأضع ذاتي أمامك كي تنتشي ألما، فبعد كل الحب لا خيار سوى الألم. ريبر هابون، 22 تشرين الثاني 2006. الرسالة 9. حبيبتي، قلبي يخفي نبضه بين هذه الأمكنة التي باتت تشتاقنا. مواعيد الحب ماتت دون نبأ في ذاكرة ركنت للصمت. أصعد برؤاي للسماء، أنادي النجوم والطيور المنفية بين السحب، تلك التي كانت بيننا تتعايش بحرقة مع آلامنا. وأسير بلا هدى لتلك الفراشات البيضاء، أحدث الحقول وأرتشف حيرتي حين أنحني لفروع الياسمين التي كنا نناجي بعضنا قربها لحظة نشتاق لبعضنا. خارج أماكن الصخب أسترسل بالشرود الممرغ بالعزلة الأكيدة، أحلم بهدوء بعيدا عن أي ألم، أفكر بعزلتي بوحدتي، وكأني أستعد لاستقبال الموت. لا حياة بدونك، لا أمل خارجك، لا ربيع من بعدك، لا وفاء لامرأة سواك. سأنحني للضياء، لعودة العصافير والطيور المهاجرة. كيف جعلت من الدموع للحظة ما فصلا ماطرا، وجعلتها بين قصائدي بركة ماء. تحرسني ملامحك، كيف لي أن أحلم بدونك؟ كيف سأعيد رسمك في ذاكرتي دون أن تكوني قربي، دون أن ترافقني خطواتك أثناء مسيري؟ إن لي قلبك المشدوه دوما، لا ترحلي كأحرف التي غادرت شواطئ التذكار، فلست الوحيدة من تتذكر حزن الليل ومسير آخر النهار. أصبحت أخاف الدموع وهي تجري على خدك. كيف غيرت نكهة الشتاء بقلبي، وجعلت من المطر دمعا وملاذا لحنين عميق. تطير حمامات الصباح بعيدا، لكنها تبقي بعضا من زغبها على سريري. أبحث عنك بين تساقط المطر في سجلات الخريف وجداوله السوداء، وأختفي رائحتك بينما أمضي على الدروب الموحلة، أو حين أضم الزنابق المبللة بالندى والمطر. سحرك أرق الغروب، روائح أشجار السنديان تختزل رائحة جسدك وهي تشتعل سحرا. كيف لعينيك أن تختصر المسافة الطويلة بين الشرق والغرب؟ كيف تمد أشعتها الليلكية لتجعل من الفرات نهرا أعجوبة؟ أصبحت أكثر تيقنا من أن عيناك هو الموطن
الذي أشتاق إليه أبدا هو الموطن الذي أجد للحب فيه ملاذه الأوحد، وطن لا ترصدنا فيه أعين الجواسيس والمخبرين. أشتاق رؤيتك، فنجان قهوتي يعرف مدى شوقي لعناقك فانفعل. رسم قلقي على بنطال الأسود منسكبا. هذه دقات قلبي تنتظرك، فلا تحسبيها تذهب دونك. الحياة كهذه النبضات تدق باستمرار، تعلن مفاجآتها في لحظات الانتظار. قلبي بات ملاحقا من مفرزات الأمن التي يرسلها طيفك العابث بي. من أجلنا نثر الشتاء المطر على حقول لم تودعها لقاءاتنا، لم تزدها همساتنا إلا اخترارا وازدهارا وحياة. معا مع المطر في ساعة السهر كمجانين الليل نبتاع قبلا. أشاركك الصمت والتأمل، عهدتك فصل حب مبلل بالندى وغابة ورد وعنب. أخضت في شفتيك قوس قزح بقبلة حزينة تترجم معاناة العاشقين في البقاع الآسنة. يثيرني صمتك الطويل العابق المخفي في ظلام الليل. رعشاتك تتسلل من بين الأبواب المغلقة إلي. من سواك بوسعها أن تفجر براكين الروح؟ تراجعت أحلامي وبقيت للحلم الأخير. مشتاق حتى الموت أن أسمع صوتك يهز العالم القاتم المجهول. اعتاد الليل خنقي، أنت التي تغيبين تختفين. أحرقت بساتين القلب وها أنت ذا تعتذرين، ومني الآن تهربين. لا تهتمي كثيرا لأصوات المارة، فصوتنا أجمل صوت وحياتنا هي لنا أجمل حياة. اقتربي نحوي لخطوة ونظرتين، فالوطن ينتحب في بيوتنا، يخاف من مناظرنا، يتناثر دمعا في دفاترنا. خبأت الندى مناديل دمع في دفتري، ولم أزل عاشقك. لم أخف أبدا من محاولاتي في رسم وجهك على حيطان البيت. اقرأي حزني في زوايا غرفتك، اكتبي جيدا عن ملامحي، فإن رأيت الحمامات هاربة فاهربي معها. هذه زوايا غرفتك، وسادتك تحرض ذاكرتك على البكاء لوحدك. فاسجري المكان واتركي أوهامك، واستسلمي لصراخ الحب لحظة العناق بجسدنا الناري. تفنيني نغمة صماء في خفقاتك. تمنى قلبي ذات يوم أن يكون فراشة على ضفائرك، دبوسا أزرقا في فستانك المزركش السماوي، شريط حرير يلتف بخصرك. في غشاء الخوف ما زلت تسكنين، وفي أبجدية الكبت تعيشين. أضيئي لي من عالم الأسرار في تلك النجوم بين الغيوم. ببالي أنت لؤلؤة بحرية، ببالي أنت أنشودة طويلة تموج في بحيرة كسمكة صغيرة. يا ابنة الوجود المدللة، تتبعك الطيور حتى هنا، والنهر الغجري يجري بنعومة بين نهديك
وصدري. أنت نسمة تتخفى بين السنابل، بين الأشجار والسلاسل الذهبية التي يحاصرنا بها الضياء. ببالي أنت أيقونة في معبد الفراعنة القديم، تثور غيمات صدرك في قارورة العطر التي أهديتني إياها في عيد الحب. ببالي أنت موسيقى كردية تجري ما بين دجلة والفرات، قوس قزح بين عفرين وكوباني، شعلة نار عاشقة تلتهب بين قامشلو وآمد. ببالي أنت حلم صغير حلمته طفلا، حلمته شابا، سغرودة نسائية ورنين أجراس الكنائس لحظة الميلاد. ببالي أنت مجلة مرئية في ساحة سعد الله الجابري. ببالي أنت آخر كلمة تحترق في زمن الموت والرقميات، نجمة حمراء في سماء ضبابية، ميلاد لأبجدية الحرية في عوالم القهر والعبودية. أنت آخر الكلمات، آخر النبضات، آخر ابتسامة أودع بها الحياة العبثية. ريبر هبون، ذات جنون، كانون الثاني 2007. الرسالة العاشرة. معشوقتي، أعزف حبك بأوتار كلماتي ورسائلي، لا بأوتار القيثار وترنمات القيثارة وأنات البزق والطنبور. فقلبي الجريح يئن بتكتم يرسم لوحات الجمال والاحتراق، بعيدا عن صخب الأوتار الموسيقية وصداها المؤلم. أحس بصدرك يرتجف بردا على سطوري، فأزجر صقيع الحرف من خلال أنفاسي فيردني بعنف. دون معطف أمشي في الظلام، بينما أنت في تلك الحفلة الصاخبة أنتظر قدوم الصباح بحرقة، فغدا عيدي الذي لن يغادر الذاكرة ما دامت الحياة. بدأت عيناك تنظر لأصابعي بغرور غريب وصمت مريب، بينما كان الصباح يلفنا بأمان، حيث ضج المكان بصمت وسبات. لم أعد أحس بشيء معك سوى أن أضمك بقوة، أسترجع نبضي وأنفاسي، كل الممرات التي تابعنا سيرنا عبرها عزفت لأجلنا سيمفونيات اللقاء. قلبي يحضن شفتيك الرقيقة وهي تشرب فنجان القهوة السادة التي انتشت حلاوة وعسلا. أشعل قلبي، يشتعل قلبي بين أناملك. يشتعل قلبي بين أناملك وشعرك، لا شعر كتبته يشبهني، لا نثر نثرته، لا غناء أستطيع أداءه. حبك إنجازي المنقطع النظير.
أعياد الحب الأزلية تتراءى في 15/1. رسالة الحب العظيم تقدم في زمن منتظر. وقد أعلن في 15/1 الطيور أعلنت الاستجابة ليوم انقلابي رائد، والعطور تسبح في الوجوه البهية، الصخور تنتفض ثورة على البرودة والوعورة بين الجبال الفضية البعيدة، والغيوم التي تحتمي بين النجوم المهمومة تبتهج جدا في 15/1. لا تتجمدي حبيبتي، لا تصمتي، فالصمت خطيئة في يوم الحب المقدس في كانون الثاني، يوم أعلنت طرد جميع القديسين والمشعوذين والعرافين بمن فيهم فالنتاين وبالوناته الحمراء. وناديت يا أنصار العشق اتحدوا. أعلنت اتحاد العاشقين في 15/1. ومن ذراعيك حبيبتي بدأت تظهر أولى سلالات الكبرياء. عادت أميرة بوطان زين من خلالك. استسلمي لقلبي، لقلقي عليك، لخوفي عليك. استسلمي لحنين يدي وهي تمسح شعرك، لحنان ذراعي وهي تلفك رغما عن أنف البرد. استسلمي لحنين يدي وهي تمسح شعرك، لحنان ذراعي وهو يلفك رغما عن أنف البرد. بين شرارة البسمة والقهر أعلنك آلهة لأظل ملاكا وحارسا أبديا للحب. أطوق الهواء الذي تتنفسينه، إنه أكسجيني الوحيد، فهل أنا حي بدونك؟ لا، أنا منقرض كديناصور هذا العصر من دونك. مدينتي مملة متعبة وثملة تجر همس نزيفي لحضيض العذاب. خلف ستائر الغموض أتأملك بغرابة، وحدي أحمل تاج البؤس رغيف حرماني. أخشع قرب موكب الحب ونعش الكآبة المنتظر، أخشع مضطربا ويحملني الضعف المسن. أمشي في مفترقات الوداع كشبح المقابر، وأطل كملاك راقد وسط زكام ثقيل. الرعب يتعرى مني تماما، والألم يخاف بينما أطارد العدم، وأطارد ما يشبه المستحيل في فضاء سحيق الوهم، حيث الضياء يفتش عن حنجرة الضائعة بين فلك الظلام. أنت حنونة كالدم حين تحرضين مشاعري بهدوء من عيني. أنا والحزن توأمين عاشقين، نسير بأعبائنا من ممرات الفرح لنبتسم من جديد. أنا والشوق طائرين مسافرين لا نلتفت للوراء. أنا وأنت نبتسم في حضرة العتمة كي نهبها للنور، ونشعر الأرجاء كي تبقى مكتظة بالبهجة. رغم كوننا ظلان منفصلان مبتعدان، فهل من لقاء آخر خارج إدانات القدر؟ كتابان نحن على خشبة المسرح، نثير أزمنة، نثير لغة حائرة في التوغل بنا.
فتنكسر لحظة ارتطامها بنواة الأخيلات. حبيبتي، سيقرأنا ذات يوم عشاق الغد، سيفرح بوجودنا الأصم والأبكم والأعمى، كما سيفرح بنا الذين يتابعون مسيرتنا في الحب. لن نتراجع، بل سأهبهم دموعي ودموعك، بل سأهبهم دموعي ودموعك في هذه الأحرف التي كتبتها من نيران قهرك ونزيف معاناتي. وسأقول أيها النازفون بصمت: هاكم صرخاتي وأنات حبيبتي، هاكم نبضي ونداءات سنواتي الخائبة وأحلامي التي لم تستسلم لخواء العالم وصخبه وماديته، هاكم صرخات العشق التي تعزف معزوفة نينوى في ضفاف الأسى الذي يتقاطع مع روافد دجلة والفرات، بنزيف الشعلة التي تشتعل في سفوح القلب الذي يحمل الماضي للحاضر لأجل انعتاق المستقبل. أنادي: يا أنصار العشق اتحدوا. ريبر هابون، ذات جنون، كانون الثاني، 2007. الرسالة 11. لم أكن أعلم بمجيئك إلي في مثل هذا الوقت. كنت حسبت أنك عبرت، اقتربت دون أن أفهم سبب تذكرك لي بعد هذه المدة الطويلة التي مضى فيها على تعارفنا. وتعارفنا كان مجرد صدفة فقط، وما أحسه فيك الآن أنك ستبقين مستمرة معي. تذكرك لصداقتنا القصيرة وضعني أمام عديد من التساؤلات، جعلني أبدأ بكتابة حياتي معك مع أول لفتة منك. وما سأكتبه إنما أعتبره حدثا مهما يجري في حياتي. فبمجرد أن أعايش نبضات امرأة مثلك أعرف أن لي موعدا آخرا مع القمر. تذكرين لقاءنا الأول أيتها السمراء الجذابة لدمي، لعنفوان شبابي؟ إنك اللحن الذي أتنفسه منذ غيابك، الهواء الذي أفكر بجهة هبوبه وانبعاثته. مجيئك مجددا لحياتي وهبني قيمتي وذاتي التي لا أفكر بها. لم أكن أحسبك أية فتاة كانت سمة البراءة والتميز بادية على ملامحك. طيبتك وحديثك عن نفسك جعلني أميل إليك أكثر. ما خبأته في قلبك من لوعة وحنان وتواضع وود كان فوق ما أستحق أنا السائح العاشق. برودة الجو هي من جعلتني أحتمي في نظراتك الدافئة
يوم تعارفنا الأول، أتذكرين؟ المتعة التي أحسست بها حينها كانت بالغة التأثير على حياتي. وقت غيابك تصوري أنني عندما ابتعدت وفكر القدر أن يبعدنا عن بعضنا وجد نفسه لينا معنا، ودليل على ذلك أنه ذكرك بي. لم أكن أجامل حين قلت لك أنك اسم على مسمى، وتنهدت حينها وقلت شكرا. أيضا في نفس الوقت ويبقى السؤال العالق في تفكيري يئن الآن في داخلي بتوهج: ما الذي ذكرني بك؟ وما الذي ذكرك بي؟ أهي الصدفة أيضا؟ غيرت أمام عيني ألوان الورود، كل الورود من بعدك سمراء اللون موحدة اللون، لأنك بلا شك أميرة الورود البهية. سمي هذه المقولة ما شئت، مجاملة ربما لا، لكنها لم ترد كأي مجاملة تقال لفتاة ما. سأحتفظ بحروف اسمك لتكون منيرة بين شفاهي، لكن سأحاول أن أمتلك أحرفه مثل طموح الملوك أن يسودوا العرش لمدة طويلة، كحب المغامر والبحار أن يختصر تاريخ البحر وحجمه برحلة طويلة ومفيدة. والآن التقينا. كان اللقاء كبيرا، كان اللقاء حلوا مفعما بالعسل والحنين. كانت هوايتنا المشي على دروب الحرية، ومشينا غير مبالين بالحواجز التي أمامنا. إنها حبيبتي، الوردة السمراء، الجمال المخبأ بين دفاتر الشعرية. هي ذا الحياة الجميلة تسعدنا مع بعضنا. فاجأتني الحياة بك إذ تمشين على رصيف جراحي كغيمة تتدلل على الربيع. أنت متعتي، فرحتي، نشوتي. حياتي صعبة، وما ألذ صعوبتها حين تكونين معي. أحلامي صغيرة، لكنها ستكبر بقصتنا، بعمرنا الزاهر في حديقة العشق. الطيور تحلم بأن تكون مثل البشر، أم نحن من نحب أن نكون طيورا في السماء؟ الهواء الذي أستنشقه فيك لا يشبه الهواء الذي أتنفسه. رائحة جسدك أطيب، والمشي معك في الحديقة مشهد وجداني رائع لا يحتمل السكوت عنه. إني أقيس العالم كله كما يقيس الخياط الثياب، وأرى السعادة مفصلة كقميص على جسدك، وأرى المتعة تدفعني للالتصاق بك أكثر. تتبعنا عيون الذاهبين والراجعين، كلها تحكي عن مشينا برفقة بعضنا، كلها تتبع نسيمنا المميز. تتسلل الغيوم من نوافذنا لتخرج إلى السماء وتزينه، وتحكي العصافير النائمة حكايتنا قبل أن تنام. مواعيدنا ممكنة حدوثها مثل أي لحظة متوقعة لتساقط مطر في أواخر نيسان. ريبر هابون، ذات جنون، 2007. الرسالة 12.
تسرقني همومي منك فأهرب من سجنها إليك، وأعلم أنك همي الجميل فلا أركض إلا خلف الهموم الجميلة. أين يختفي صوتك؟ تحت إناء النجوم أم فيه؟ أم يتدلى في عناقيد الكروم؟ الليل لا يعرف ما بيننا. بددي سواد الليل بأبيض صدرك، الألوان تكاد تتخلى عن ماهيتها، تود سمات جديدة تعيد بهاءها. اتركي حبيبتي كل المسميات، فلدي مفاهيم عاطفية تعيد إليك تألقك أمام الكون. ما كنت وحيدا معك، مزقت خرائط الوحدة تمزيقا من بعد حبك. بات العالم كله مهجورا من أناسه وقاطنيه، وكأني الوحيد الذي يعيش في كوكب الأرض. إنك مسقط رأس الحرية، ملاذ الأحرار والعبيد. مهد حريتي الآن يتعلق كجسر غيمي بين جذوع أشجار السرو وستائر نافذتك وسريرك الأبيض. أيتها الحبيبة الغائبة كقوس قزح عن أمطار قلبي الغزيرة، أبحث عنك بين أسماء دفتر الهاتف فلا أجد رقمك. تتردد أصوات الصخب تحاصرني كسجن داخل قبو نتن بقلعة مهجورة، ووحدك أنت باب الحرية ومشعل الخلاص من عبودية الفراغ العبثي. أنت الوحيدة من بوسعها أن تشعل نيران كاوا في أثير الظلم والمعاناة. تناثري في قلبي برحيقك حينما أكلمك، فأنا لا أميز بينك وبين ثلوج جبالي. إن دفئك يتسرب في صقيع أرارات وفي جحيم روحي. لقد قبلت التجمد بين ثلوج الشتاء وصقيعه الحنون، لأن الحمائم ضلت طريقها للعش واختارت شجرة الزيزفون. فقد أتيت لقلبك ضيفا مقيما في بريق العيون اللؤلؤية. أيتها الغاربة كنرجسة الصيف وماء الورد، أيتها الحائرة كغيوم الصيف ونكهة البن اليمني وهمسات الوسائد بين العاشقين البررة. لأنك كل أحلامي قررت أن أحبك، لأن الحياة لا تنجب متمردي الحب. كل عام قررت فتح فندق بجوار بيتك يقيم فيه العشاق والجوالون الذين يبحثون عن حرارة الضم ومتعة العناق. حزينة شجرة الزيتون كحزني، شاردة في عوالمي، تحاكي تيها المدى وطيات الكآبة. سأتعلم منك الحديث عن الحب لأصبح داعية له في هذا الكون الآسن. كنت واثقا من قلبك، نبضه يعلمني سيمفونية الخلود التي يهتز من وقعها الفناء، بينما كانت العصافير تغار من حنجرتك التي راحت تطلق همسها في سمعي. باتت مخيلتي فارغة من فوضى الحنين وهموم البحر الأزرق بروحك. أكتب عنك كلاما يخرج من كل اتهاماته، كلام يرفض جلوس الصمت على ركبتيه. أكتب عن فوانيس مكسورة، عن أواني الخزف الضوئية التي تتساقط من شفاه القمر، فلتنبهر أنوثة الحقول وعذرية الحدائق، لأننا وردتين فوق تلة مشتى النور.
الضوء يسرق حكايات الحب بين عينيك العاشقتين. ما زلت أحلم أن أظل معانقا انتفاخات نهديك وامتلاءهما وانسيابات أردافك وحرارة شفتيك لحظة قبلة مرتجلة تحكي عن أحزان الشبق. إن قداسة الأنوثة الجسدية لا تقل قداسة عن الأماكن المقدسة والآثار الدينية أبدا، وعين الناظر الراهب لا تنكر مرآها قبل أن يتظاهر الآخر الإنسان قداستها لينضم بفضل الدهشة والنشوة الطاغية لفريق الرهبان. اعتدت في حرب الغرامية أن أرغم النجوم على البكاء لأجعلها تستعد للعويل. أحب أن أراك عارية من قشور الجسد، فأنا لا أحب المظاهر يا برتقالة المراهقة. أطل عليك من يمين النهر الذي ينبع من بين نهديك ليتجمع في رحمك بعد جريان بطيء وليتساقط أخيرا كشلال بسيط بين فخذيك، فأدخل من وراء النهر المبارك لمعبد يجاور الشلال البسيط. إنها مغارة العشق الشبيهة بمغارة المسيح الطفل، فأشعر بإغماء يشعرني بالسجود واللذة. أغفو بين رمشيك كفراشة البشرى، أرتفع نحو ضفائر شعرك الكستنائي العابر في مدن الظلام. في عيد الحب أبكي ودموعي تحلم بنهر مستقل يوحد ملوحتها. لم أرك في هذا العيد فتأرجحت همومي بلا أرجوحة. حبيبتي تنقلي من مسافات همومي ولا تتساءلي عن نوبة جرح أو طعنة شوق أتلقاها من جفنيك. عليك أن تعديني بالموت غرقا لحظة حب صغيرة أمامي تعادل أضعاف عمرك. لحظة حب صغيرة أمامي تعادل أضعاف عمرك دوني، لتعلمي أني أتيت لعالمك من أجل الحب ورفع راية الحرية والبقاء. في ليلة حائرة احترت في وجهك، أحسست أن القمر اكتمل بوجهك. سحرك قد خسفه فأرق دورته فبات يشبه وجهك. لقد جرى انقلاب لليل تغير قمره جراء عشق لا مثيل له أربكه. أحاول أن أسير على درب الحب دون أن أترك يدك للريح تجعلها تبرد وترتجف. نرتعش معا، نذوب عشقا، نلتقط رسائل المطر التي تتسلل من معاطفنا وأنفاسنا. ستعيش الكلمات بك حبيبتي تمهيدا لعالم خال من الوجع الإنساني وعنف الظواهر، لعالم ملون بألوان العاطفة وسماحة الحب ولوعة البكاء. مهما جعلت من دموعك نسيجا يزخرف الحياة، إلى أنك لن تغيري من عادات الشتاء وبرودة مزاجه، فوحدنا من نحلم، وحين نستيقظ نبتدع الحلم الأكبر ليكون المنافس الأوحد للزوال والألم. ري برهبون، ذات جنون، 2007.
الرسالة 13. لماذا في مدينتنا تتجمد الأحلام؟ لماذا نتبع خطوات حبيباتنا ونحن خائفين؟ لماذا تتحطم أجنحتنا كلما فكرنا برؤية حبيباتنا والجلوس معهن لدقائق؟ لماذا نحتمل الزمن؟ لماذا لم نعتد على البكاء بعد؟ لماذا نحمل حقائبنا لنرميها على المفترقات دائما ونتشرد بعد ذلك؟ لماذا أكتب أحزاني أصورها دون أن أفكر بمحوها؟ لماذا تعلقت بالحب وتواصلت معك من خلاله دون أن أشعر بمرور الوقت وتعاسة الكلمات؟ تدمرنا أساطير الأجداد، تجعل منا أناسا محنطين نسترجع حبو العظماء القساة على مصاطب الظلم والمعاناة. أصبحت أتنهد للشذا للعبير، أتكلم مع الحجارة، أنادي النجوم المنتفضة لتشاركني تظاهرة الحب. لأنني أحببت أصبح من المحظور أن ألتقي بمن أعبد وأحب. لأنني أحببت غدوت من أحد اللصوص، صرت أروج تهريب المشاعر وتوصيلها لنافذة الحبيبة. إنه حالي الآن وحال من يجرؤ على الاقتراب من نهاية النفق ونهاية الأشباح، نهاية الأعراف والأحقاد. ما يزال الوضع على حاله القديم، خوف وخوف ثم موت على أسوار الحياة حسب الأصول والشرائع. آه من هذا الغد، إنه يجتر الكآبة والويلات. أهواك فيه يا سائحة تجول في قلاع البؤس، تتأمل نقوشه وآثاره الجرباء. أهواك كسائحة تمنح انطباعاتها للكنار والعصفور، وتسجد للسحر تهيم عشقا بالزهور. ألتقي صوتك يهز عروش الصمت، ويخفي في صوتي عنفوان الضياء. أحب هذه الزنزانة، كم لي فيها أدمع مكدسة، وصرخات أقلام لا تموت، وصفحات من كلمات ثائرة. حركت في صدرك كائنا يسمى الحرية، حركت في صدرك كائنا يسمى الحرية. زنبقة توشك أن تذبل، امتشقتها وترا غارقا بالحزن. حزني أنا، عرفتني مقيما في رواب التحدي. أرفع راية الحب الحمراء من دمي وشفتيك، وأقول للعادات الإجرامية والتقاليد العاهرة: أحب حبيبتي حتى الرمق الذي تعلن فيه البشرية موتها الأخير. هذا الزمن يحمل اسمينا في صفحاته الأولى، يمتثل لقدسية الحرية والنضال من أجل الديمومة، من أجل السعادة في قلوبنا الكئيبة. نواصل معا سرد همساتنا الجميلة، ونقيم أعراس البسمة في مآتم العبثية. أبكي لأمنحك الحب، وأصرخ لانتزاع أفيون الخوف في صدرك. لي قوة الإصرار، لي شعلة النور في حلك الانتظار والمسافات القصية. أحتمل تساقط الدموع من عينيك، إنها دموعي
لا فارق بين بكاءاتنا وصرخاتنا. أضعت صوتي بين ابتسامتك وترنيمة الهاتف الأرضي ومكالمات لا أعرف انتهاءها. وبينما تحترقين تولد من ناري سلالة احتراق أشد أوارا. كلانا نتدفق ينابيع حمم من بعضنا من تيه دموعنا وقبلاتنا التي تصنعها شفتانا، فتأبيان الابتعاد عن بعضهما كأن قدرهما أن يذودا عن بعضهما للأبد. حضنتك بشدة وتمنيت توقف نبضي عن الخفق، لأني أدركت ذروة اللذة الكمالية في الحياة من خلال لحظة اتحاد لا مثيل لها في حياة الإنسانية. إنك الصفاء الذي يجعل من كتاباتي بساتينا وغابات. أشتاق صوتك، أخاف عليك من زلات قلبي وهفواته الكثيرة، لكني واثق أبدا من براءتي في التعامل معك. إن التمسك بالحب حتى الخسارة المطلقة خيار قاس. حبيبتي، في حبك يبتدئ تاريخ جديد للعاشقين، وتتضح من جديد مرايا المآسي بنكهة غريبة وطعم مميز يشبه غصة رجل ينازع موتا في مشنقته التي نصبت في ساحة موحلة. اشتياقي للنوم في عينيك يعادل شوق العواصف للبراكين وشوق الزلازل للفيضانات. إني ألمح دائما نظراتك من وراء الأسلاك الحدودية التي تفصل بين الأقرباء في البقاع النائية. هناك تخيلت أننا كلينا نتجاوز البقعة التي تفصل دولتين، ونحن نحاذر من الدوس على لغم. كل ألغام الشوق تفجرت بنا، لكن وحين بدأنا نقترب من بعضنا حتى كدنا نصل، وإذ بلغم نثر أشلاءنا على خارطة الوطن الواحد. ما أروع لذة الألم رغم مرارته. بالرغم من صعوبة المعادلة العاطفية نحتمل الألم وننحني للجراحات ونحترمها. إنها سر من أسرار الولادة والموت. هل بإمكاننا إنجاب الوردة الحمراء في كل حين لنضعها فوق مقبرتنا التي ستكون في كل مكان كالشهداء في كردستان؟ همومنا، كلماتنا نتنفسها عبقا يراسل النجوم ويفتح نافذة في قلب القمر. تذكري حبيبتي، لا يمكن للحب أن يعيش في ربى اليأس والملل وضمور الفكر. لا يمكن للعواطف التدفق في وديان الكراهية والظلام والحقد البشري. معا ننتزع حريتنا ونفتح في ظلام زنزانتنا المنفردة كوة صغيرة يتسرب منها نور الأمل. ري برهبون، ذات جنون، 2007. الرسالة 15. أنا مجبر دائما بالوقوف صمتا على السطر الفارغ قبل أن أكتب حرفا واحدا، فالوقوف أمام حضرتك يجعلني راضخا قبل أن أحدثك بشيء. الخضوع للسحر
لأجل امرأة مثلك طقس أزلي قديم يشعرني بالحياة. الخضوع لسحر امرأة مثلك طقس أزلي قديم يشعرني بالحياة. أعيد تفاصيل عينيك فأحدق فيهما لحظة سكون هادئة، أشعر بالطمأنينة الكاملة. الأزمة التي أعانيها هو بعدك عن قلب لم يتعانق بعد مع الحرمان والحواجز. لم أعتد على البعد رغم أني مسكون به في خطواتي التي تتأرجح على قارعة الطريق. تتجسد أمامي مظاهر الانتفاضة ضد الركون خلف الكواليس المعتمة، وضد التجمد في قاع الوهم الجالس في أعماقنا. كنت حين أشعر بك أحدث انقلابا قويا أغير من مشاعري لتصبح أقوى لحظة تغيرها، ولتتصدى لفراغ الزمن ولؤمه، لعدميته، لتفاهته. يبقى للزمن حكمته التي تغدو جوهرا لا ينعدم بريقا، وهو في داخلنا نحن البشر في قيمنا وإخلاصنا للحب في ضمائرنا الباقية ببقايا حب ووفاء، ببقايا من حنين. نستمر في البقاء ونتحدى الضعف والغروب، نتخلص من وهن البكاء في منتصف الليل، والاستمرار في مسايرة الضياع والاستجابة لنزواته المنحرفة. إننا خلاصة من مرحلة متراكمة من عجز ونفور في حقيقتنا المريضة. إننا خلاصة مرحلة متراكمة من العجز والنفور من حقيقتنا المريضة. لم نتمسك ببعضنا، استعنا ببلادة غيرنا بأفكارهم المنحرفة التقليدية، وبقينا نتأرجح خوفا وابتعادا عن بعضنا، وكتبت علينا الخيبة والفشل، فأصبحنا رقما جديدا سجل في الحب كتجربة فاشلة جديدة. هل كنت السبب في هذا البعد، أم أنني أنا السبب فيما حدث؟ لقد فقدنا قيمتنا لأننا لم نفهم الحب وتحدثنا به. أصبحت إنسانيتنا فارغة من أي محتوى صادق، والآن النتيجة نسخر على أنفسنا جراء ما تفوهنا به من عبارات كبيرة وهمية وانفعالية. لم يبقى هنالك داع للكلام أو التفوه بأية عبارة مفيدة، والنتيجة واضحة تماما. خدعنا ببعضنا، ببريقنا الكاذب، بتصرفاتنا المصطنعة. رأيت في الإنسان الذي يملأ لك فراغات صمتك وعجزك على مجابهة الواقع. جعلت حبك ملجأ لكلماتي وإبداعا لألمي، وهذا ما أستمر به لغاية اللحظة. أحب طريقة العذاب التي أمارسها على نفسي بهذه النهاية. ترين قيمة الحب في الهدايا والمظاهر
ترينها بالوعود بالزواج. أما أنا فلا أمست الحب، وأعترف دوما بأنني لم أفهم أي حالة عاطفية مررت بها بسببك. إن الحب الحقيقي هو لغز الحياة الذي لطالما بحثنا عنه، لكنه لا يعطينا إشارة اليقين. تنتحر الأيام ببعضها وتحدث انقلاباتها العاطفية على ذات العاشقين، وتتصادم الشهور مع السنوات، وترفع أعباءها المتنقلة على ملامح البؤساء، وتتضارب العقود مع القرون، وتزداد الحيرة الإنسانية حين تجري المساءات الطويلة قرب أبواب اللقاء المغلقة، وينبض القلب ويعشق ويبكي حتى تجف آبار الأعين من مياه الحزن، وتنساب روائح الأمسيات الباردة بخصلات شعرك الكستنائي، وأبقى أناديك. أحتار في الجهة التي أمضي بها إليك كعادة كل من يعشق ويلوذ به الحنين إلى التشرد عبر الأرصفة وميادين اللقاء المهجورة. أنا بغيابك عاشق يحاول اجتياز نظرات العابرين إليه، يتجاوز عتبات النجوم وهي تضيء عليه بالحنان والقسوة والعتاب المر بكلام عليك. أنا بغيابك عاشق يحاول اجتياز نظرات العابرين إليه، يتجاوز عتبات النجوم وهي تضيء عليه بالحنان والقسوة والعتاب المر بكلام عنك. أحاول أن أركع لسحر القمر حين أراه شبيها بوجهك، أرى الأمور بداخلي تزداد تعقيدا، أحاول نسيان حبيبتي التي سبقتك والتي لا زال أعيش دقائق احتضاري الباقية في أحضانها. ألتزم بتفكيري بك بكلام لا زال يقصي الأمان والحرية عن روحي السجينة، وبصراحة أحتاج في الغالب إليك، لكنك تغلقين أبواب الرجاء، فأبدو مضطرا في البقاء مشردا غائبا عن الوعي، أحاول أن أنسى وجودك داخلي. أجلس قرب الطاولة ألتقط الأشجان من نبرات الأغاني الحزينة، أجبر كأس الشاي على إحصاء ما ذرفته من دموع حتى اللحظة التي أكتب بها سفرا جديدا من الأحزان الروتينية. تصطحبني مشاويرنا العاشقة تجسد كل كلمة أكتبها فيك. لقد أضعت حياة من الأحزان الراقية بغيابك. كيف تريدينني أن أحتفظ بعقلي بقيمي المبدئية وأنا في حضرة الحب اللامنطقية، في حالة جنون بدائية تحاور قيم الإنسان البدائي وتعتنق بساطة الحياة الأولية. أتتبع خطواتك تحت أشجار التمر العالية. ما زلت أتذكر دوراتنا حول الأشجار وتحدثنا عن الحب ونحن نغيب وعيا. ما زلت أتذكر ظلال خطواتك المرحة وهي تودعني تدمرني وحدة واكتئابا، لا تريد مشاعر الترحال المنفرد على أعصاب التذكار. أسير هذه اللحظات، أسير هذه المساءات الحزينة، أسير هذا الصوت الجميل الذي يأبى الخروج من صدري. تحتلم طفولة الحب بين أوراقي وتسدل ستائر الحب لتدوي لحنا من ألحان كلمات نيرة. هذا الزمن يجعلني غارقا فيك، عاشقا لأحلامك ولشتاءات الثلج.
قرب شباكك لتظل أنشودتي خالدة مدى رحابة الفضاء، لتنغرس الحروف في خرائط الإنسانية التي تبحث عن النجاة من طوفان المجهول المرتقى. ريبر هابون، ذات الجنون، 2007. الرسالة 17. من أنا؟ طفلة تقف على جمر المتسلطين، أغنية عابرة عاسرة تندب حظها في الزمن. منذ أن سلكت طريق الحياة وأنا وحيدة، خضت الألم في بحر من الشرود، حضنت قلبي كي لا يسقط خجلا مني، وحفظت الذكريات البائسة وضعتها في جبين النائم في كفن المجتمع. خلقت عالمي من الصدمة، وارتجفت كتبي وأنا أحمل عبء الخروج من تقاليد الحروف، وهي تخاف الظهور على الأسطر. همومي حملتها في كتاب، حملتها في حروفك، حملتها في مشاعرك الجبارة، حملتها في فكري. حاولت امتلاكك في لحظات ضعفي، لكن أقدار المرء ترغمه على الانصياع للسراب والمجهول. يا حبيبي، يا حبيبي، يا ألم التالي، يا جرح الخالد في أعماق الكآبة والضياع. خجلت من أنوثتي ذات مرة أخذت من النور الطري شعاعا يوصلني إليك، يمضي جروحي الملقاة في كفيك، جراحي منك دافئة خافتة كالشمع حين تحتمل الولوج في قيعان الظلمة. كاتبتك بكل الأبجديات، طهرتك من تنسكي وعفافي، مشيت معك محاولة أخذك لحضني. كنت تنظر إليه بأنه نفق مرعب، طريق إلى طعنات الخناجر ورش الرصاص. كنت تنظر لحضني أنه مستودع أسلحة ومتفجرات، تنظر إليه فترى فيه وجوه المجرمين حماة الأعراف والتقاليد. وكنت أسأل نفسي دائما، ما خلاصة هذا السر الدامي ورائي؟ حقا إن الخوف والإجرام هما في أحضاني ورغباتي، في همومك أولقت غصاتي، فخلقت لوجودك معنى أن تظل حالما بالمياه الزرقاء في وحل الطرق السوداء في بيئة سحقت فيها الأحلام. ارتميت على أحزاني، صاعقة من وجود بائد، من وجود متأصل بالعدم. حبيبي، طفلي الفوضوي العابث بتفاصيل الأشياء اللائدة في برار الحياة، الرافضة زي الحضارة وقشورها الباردة، غير الراضخ لقوالب المجتمع. بأي الأحرف أناديك؟ بأي الكلمات سأعيد نداء الحياة مجددا إليك؟ وكل ما سأقوله لك قد كتبته في، فأي عاشق أنت؟ أي عاشق أنت؟ أحتضر بحبك، ألا تشعر بي؟ وأنا جالسة مكان القمر أرسل لك قبلتي وأغطيك كلما بردت. أنت تتعذب بداخلي حين أبكي، أشعر بدموعك تجري على خدي
إنني أحزن لأجلك وأبكي لأجلك، وهذا يفرحني ويبعث في داخلي الشعور بشبق الحزن الذي لا يقاوم أبدا، وأضحك لأني أشعر بضحكك. أيضا أشعر بضحكك، فأنسى كل ما يحدث لي بوهلة خفية، لأنك في قلبي، لأنك في روحي. أخاف عليك، أخلصت لك وأدمنت بك، واحتملت أخطاءك وجنونك وخداعك لي. أنا التائه في نظراتك، أنا التائه في نظراتك. أبحث عن ذاتي فيك، في عينيك أبحث فيهما عن وطن. كل الخرائط وهمية، والجغرافيا أكثر رعبا وسرابا. عيناك كوكب الذي لا يزول من بين الكواكب، ولا تصطدم به المجرات ولا الشهور. وجودي بدونك لا معنى له، حياتي فارغة بدونك، ولا أجد لحياتي أي معنى. أنت من منحت لحياتي معالمها، كنت ملاذا لروحي ومرتعا لخيلاتي، رمزا لتحدياتي ورهاني الصعب مع الأهل والأصدقاء. ألوذ بصمتك، أغرم بسحرك، أرتم بفضول أنثوي بين تفاصيل كلامك، محاولة إيجاد شبهة تؤدي بي لمعرفة ماضي علاقاتك. إني أنانية في الحب، لأن الأنانية تمنحني شعور الألوهية وتؤجج من مشاعر الغيرة تجاهك. كتبتك أخيرا لأنهيك، كما تستعد لإنهاء بكتاباتك. صمتك يسجل لصالحك النتيجة، بينما تبحث في أوراقك عن محصياتك. تستعرض جثثهن بماضيك الحافل بالهزائم والنكبات. تستعرض أجلاءهن بتيك المفرط، وتدعني أخيرا رقما من بينهن، وتنتحر على الأسطر إثر كل لحظة عابرة. علك تقتلع جذوري من داخلك، لكنك تفشل. صمتي أكبر مساحة للقلق والأرق. تنام أنت في أميالها، عيناي تشعان في أثر روحك المظلمة. تهرب مني عبر كل جهة، لكنك مثلي تفشل الهروب، وتسقط في درك التذكر من جديد. إنك محاصر ببراءتك وسذاجة أعصابك وبرودة تنفسك وسلوكك وسوء تصرفك. يقتصر الألم الحقيقي على مشاعر حقيقية تختلج في صدورنا، فنقولها مرغمين. لا يليق بنا أن نلوث حبنا بسخافة ناجمة عن شعور بالكبت والإدمان. لا يليق التكلم عنها وتبجح بها وجعلها مبدأ وعقيدة. حين ننشغل بتفاصيل الأشياء فنحن ننسى قيمة الحب التي نعيش لأجله. أن نفلسف ردات الفعل والاستعدادات الآلية الغريزية أمر سخيف، يمكن أن يكون تجسيدا لسوء فهم وحاصلنا في النهاية. لقد مررت بحب مستمر 2 وفي النهاية أوقفتها الانشغالات بالتفاصيل، وخشيت مني على ذاتي. قررت الانفصال، وفي النهاية أوقفتها الانشغالات بالتفاصيل، وخشية مني على ذاتي. قررت الانفصال عن شخص غريزي لا يؤمن بلقاء الحب، همه في قضيبه وفي أن يراني عارية تحته. أستجيب لطلباته الدنيئة، وأنا ذا معك، وقد انتهيت منك لكنك لم تنتهي مني. ما زلت تتخبط في دوامة تعلقك بي، رغم أنك ترفض الاعتراف بندمك لكونك إنسان غير حقيقي. دخلت إلى حياتي، تسللت إليه، وبثقتي بك اقتربت منك. لم تكن صريحا معي مطلقا،
كان هاجسك أن تبدأ معي وتستمر بكلماتك غير الجادة معي لتكمل فصول مسرحيتك البائسة التي أعتبرها ملهاة بامتياز. أي حب إذا مر بك فستعفن سريعا بسببك. تعتبر الحب أيقونة مغناطيسية تدافعا جسديا قبلا فارغة طقوسا تافهة تسمي قوة إزاك عائقا طبيعيا. فرويد وأفكاره تتداعى من خلالك وعبر قوة الأنثوية. أنا أعتبر الحب أبهى وأسمى. تتحدث عن أساطير وهمية، عن ضياعك، عن فراغ يلم بك، ونتحدث عن حب يسمو إلى درجة الصدق والكمال. حين ستدرك أن روحي عالم الصمت، عالم الصمت النقي، عالم الحب الرحب والمسافات اللامتناهية. حين ستدرك بعد صلة المرء بالذات الأخرى يكون عندها قد أدركت ماهية الانتماء للروح. حين ستدرك الفرق بين جسد بلا مدلول وروح تعطي الأشياء ذاتها، عندها يحق لك الحب ويحق لك أن تنادي فتاة أحلامك بحبيبتي. لا أبالغ بتعظيم نفسي كما تفعل أنت في كثير من الأحيان، فأنا إنسانة تثق بأحاسيسها دون مغالاة، تشعر بقلبها، وهذا كاف لا أدخل تاريخ العشق من أوسع أبوابه، والمكشوفة منها بالتحديد فصاحتي وأنوثتي. وما سر فصاحتك وبلاغتك وحسك الرفيع وأنت تدرك ذلك تماما. عنفوان نبضي وإحساسي بالحزن هما ما يسعدان إحساسك بالكلمات في حضرة الولادة الجديدة. لقد سايرتك وارتديت أقنعتك، شاركتك طقوسك التائهة التافهة بين حاصرتين لأعرف إلى أين ستمضي بي. فتقول لي بأن من دعاة الحرية هو الانفلات والخروج عن المؤسسة الزوجية ورسميات الحياة. أنت ببساطة تخرج من منطق الواقع. أنت مجنون وأعمى، ومنطق الجنون والعمى يصح للمنعزلين في المشافي العقلية. عواطفي جدا متسامحة لأجلك تراقب صمتك وتنزع عنك الشعور بالاكتئاب. تتفرج على قلبك بينما أحضن هذا القلب. لم أتخلى عنه لكنه رماني بطيش وغرور وتهور واضح. لقد عشقتك بكل هدوء بكل خبرة. ارتكبت جريمة المتقنة فيك وعشقت تعذيبي لك واستبدادك بي قبلها. أتذكر؟ تقاسمت معك النصيب الوافر من العذاب والجرح الذي عانيناه معا. أنت يا من تحمل عناوين السيدات في جعبتك. أنت يا من تحمل عناوين السيدات في جعبتك وفي ملامحك. عن ماذا تبحث؟ وعن أي شيء؟ عن حنان لا تدري من أين حصلت عليه؟ أم عن قدر ارتميت بين قدميه؟ يا مجنون استدر، يا مجنون استدر وانظر إلي لحظة. هل أنا حقا جزء من ماضيك وتجاربك؟ هل أنا حقا جزء من ماضيك وتجاربك؟ هل أنا ضائع في متاهة آلامك؟ لست بحاجة لإجابتك، فأنت مختلق إجابات امتياز. إنك مجيد لسن الشرائع الجديدة، قادر بالشدة على خلق الذرائع. يا من تحمل النبوة العاشق ووحي المعذب وثبات المقهور.
فهلم إلى روايتك الجديدة واتركني أستودعك ببطء متعمد يا من منحت الوهجة للقلب وللحياة ذات جنون.